سلام، جبت لكم اليوم هاد le dessert. راني شفتو يدور في التيك توك، راه داير حاله. كي سييتو شوفوا ديروه ما تندموش. حاجة قمة في البنه، حاجة ضربه في البنه. Alors واش نسحقو؟ هادو الورق تاع الفيلو تاع البقلاوه التركيه، دهنوهم شوية بالزبده وحطوهم يتحمروا. ماشي لازم كيما راني ندير انا بالطول et tout. المهم ديروهم بالطول، ديروهم بالعرض، ديروهم مقطعين، ديروهم مفتتين. المهم ديروا لهم شوية زبدة وتحطوهم في ال four يتحمروا très très bien حتى يعودوا يتكسروا، حتى يعودوا يقرمشوا ويتكسروا. زيدوا لهم شوية زبدة من الفوق، دخلوهم حمروهم من الفوق ومن تحت مليح مليح. هنا après ما تحمروا لي بردوا شوية نفتتهم. ومن بعد عندنا شوية مكسرات، ديروا واش عندكم اي حاجة، المهم شوية مكسرات خلطوهم معاهم، ما نزيدوا لها لا سكر لا والو، غير شوية مكسرات. هنا نديروا الطبقة الاولى، نديرو نعمرو les verrines تاعنا في بهذيك ال pâte à filo اللي فتتناها مع المكسرات، ومن بعد نروحو نخدمو la crème. Alors واش عندنا la crème؟ شوفوا هنا عندنا 400 غرام، 400 مليلتر تاع la crème fraîche. انا درت هذه القرعة الصغيره، خدموا بهذه، ما تخدموش الا ما تطلعش ماشي مليحة، خدموا هذه هي خير. انا قلت لكم عندكم القرعة الصغيرة تاع هذه، شوفوا تم تم تطلع. après هاي لك هنا طلعت. واش نزيدو؟ عندنا le mascarpone، جبنه الماسكاربون. اللي تحوس ال dessert تاعها يخرج لها قمة في البنه تخدم بالماسكاربون. اللي ماشي قادرة تشري الماسكاربون تخدم بال fromage régime هذاك les cartes تاعو الزرق 250. كيما قلنا 400 مليلتر تاع la crème fraîche، يعني القرعة الصغيرة هذيك زايدة شوية على 400، انا درت القرعة صغيره، وباطا complète تاع الماسكاربون. كما قلت لكم اللي ماهيش قادرة، ما لقاتش الماسكاربون ولا ماشي قادرة تشريه، دير fromage régime، دير مش عارفه 5 بايط، 6 بايط، المهم 250. مانيش عارفه انا الباطا شحال فيه الميزان، بصح اللي حبت حاجة غير ما دير تخدم بالماسكاربون. وزدنا لها مغرفه صغيرة تاع la vanille ومغرفه كبيرة تاع السكر glacé. هي تقدروا ديروا يا سكر glacé يا la crème chantilly، بصح انا je préfère السكر glacé. علاه؟ باش ما نبدلوش le goût تاع ال mascarpone parce que فيها goût شباب. Alors انا نخلطوها، طلعناها très très bien. هنا ندوقها est-ce que ناقصه شوية سكر. انا باش زدت لها مغرفه واحدة اخرى تاع السكر glacé parce que لقيتها مازال ما ولاتش حلوة. نتوما ذوقوا وشوفوا، اللي ما يحبش الحلاوة بزاف ما يزيد لهاش، يدير مغرفه واحدة. الا شفتوها la crème تاعكم طالقه روحها دايبه، حطوها في الفريجيدير تبرد شوية. انا دوك هنايا نروح نجيب la poche تاعي، انا دائما نخدم ب la poche، la poche الكبيرة هذيك، نعمرها نحطها تبرد يا ربي 5 دقائق ونعاود نجيبها نخدم بها. هاي لك هنايا نديرو la couche تاع la crème تاعنا، نديروها مليحة شوية خشينه parce que حنديرو طبقه واحدة تاع la crème. نكمل نعمرهم كاع ب la crème هادي تاعنا، ومن بعد نزيدو فوقهم الطبقة الثانية تاع ال pâte à filo هذيك. هنا كملتهم، نزيد لهم deuxième couche تاع ال pâte à filo. وهنا لازم تكونوا خدمتوا شربات ثقيلة، لازم تكونوا خدمتوا. شوفوا كيفاش، شوفوا les étages اللي جا غير هكذا بك تشهي. ديروا كيما قلت لكم la crème، ديروا طبقه خشينه باش تبان. قلت لكم ال sirop لازم يكون sirop vraiment ثقيل، كاس سكر وكاس ماء، خلوهم يغلو شوية وخلوه يبرد très très bien هذاك، باش نزيدو غير من الفوق شوية برك باش يعطينا شوية حلاوة هذيك الطبقة الفوقانيه. هنا شبحوهم كيما تحبوا نتوما، ديروا لهم شوية مكسرات من الفوق ولا تقدروا تخلوهم هكذاك. المهم هذه كل وحده دير كيما تحب. هنا كما قلت لكم sirop انا كنت خدمته ثقيل، كاس سكر وكاس ماء، هذا ما كان يغلي شوية وطفي عليه، ونشربوا هذيك الطبقة الفوقانيه شوية بال sirop. هنا حطيت هذه العفسة تاع ال sirop اللي جاه ماشي حلو، يعني يحب يزيد. et voilà، هاوليك ال dessert تاعنا، سيوه وما تندموش. قلت لكم حاجة ضربه في البنه، سيوه وما تندموش عليه، حاجة روعه. voilà ال dessert تاعنا اللي درناه البارح، هذا هو.